السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. حديثي موجه اليوم للمسلمين أولا، أقصد لمن آمن بالوحي ولا يحتاج للإقناع بصحته من الأصل، وموجه ثانيا للجنسين ولكن للرجال على وجه الخصوص. من حيث المبدأ هناك ذنوب ومعاصي فردية يرتكبها الشخص في مكان مغلق ولا يضر سوى نفسه، وذنوب أخرى يظلم فيها الآخرين مثل عقوق الوالدين والسرقة والغيبة والنميمة. لكن لو تأملنا قليلا سنجد أن الكثير من الذنوب الفردية يصل ضررها أو جزء منه في النهاية إلى الآخرين. فحتى التدخين في مكان مغلق مثلا الذي لا يضر سوى جسد المدخن هو في الحقيقة يقصر من عمر هذا المدخن الذي هو في الغالب جزء من عائلة ومجتمع من المفترض أن مرضه ووفاته ستحزن أهله وقد تحرمهم من نفقته ورعايته. إذا الحديث عن الحرية الشخصية في الكثير من تصرفاتنا ليس دقيقا، والبحث في هذا المجال يكاد يكون غائبا تماما في أي نقاش طالما أن فكرة الحرية مستوردة كما هي من الغرب الذي نشأت عنده النزعة الليبرالية الفردية قبل 3 قرون تقريبا لأسباب كثيرة، وأهمها القهر الذي طبقته السلطة الكنسية الإقطاعية على البشر. وبالمناسبة الغرب نفسه لم يتبنى هذه الفردية بالمطلق، فالغرب هو الذي صدر أيضا أبشع أشكال الشمولية الدكتاتورية لما خرجت الماركسية من ألمانيا إلى العالم لطحن الشعوب باسم دكتاتورية الطبقة العاملة. أما في الإسلام فالأصل في التشريع هو إيجاد أفضل الطرق لمراعاة مصلحة الفرد والجماعة معا، ولكن لما يحدث تعارض فمصلحة الجماعة مقدمة. الجماعة مطالبة بألا تظلم الفرد، والفرد مطالب بالتنازل عن جزء من حريته للمصلحة العامة. ولكن الفرد في النظام الشمولي الشيوعي يقدم تنازلات ولا يحصل على تعويض، خصوصا أنهم يقنعونه بعدم وجود آخرة أصلا ليكافئ فيها، بينما يعد الله الفرد المسلم بمكافأة تتجاوز كل أحلامه مقابل تنازلاته. هذا فضلا عن كون الشريعة أصلا تحرم ظلم هذا الفرد، ويوم القيامة سيحاسب الناس عن أنفسهم فردا فردا. يقول الله تعالى: وكلهم آتيه يوم القيامة فردا، فمن ظلم ينال حقه ومن تنازل ينال مكافأته أضعافا كثيرة. هذه المقدمة يجب أن نستحضرها في أذهاننا قبل الحديث عن اللباس وعن العلاقة بين الجنسين وعن واجبات الجنسين وحقوقهما. وفضلت أن أبدأ بالتحدث في هذه الحلقة إلى الرجل أولا لأن القرآن نفسه بدأ بذلك. يقول تعالى في سورة النور في الآية 30: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. إذا بدأ بالحديث مع الرجال وأمرهم بغض البصر وحفظ الفرج، ثم بعدها كرر نفس الأمر للنساء وزاد عليه الأمر بالستر فقال: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن إلى آخر الآية. إذا العفة تبدأ بإجراء احترازي ليكون قاعدة عامة وهي غض البصر من الرجال والنساء معا، ثم التوجيه بستر ما يغري من الجنسين. فالرجل بشكل عام له عورة وهي ما بين السرة والركبة، والمرأة بالعموم لها عورة وهي كل الجسد باستثناء الوجه والكفين، وتفصيل عورة المرأة ستأتي إن شاء الله في فيديو آخر قريبا. وهذه الأحكام وردت في السنة النبوية وليست آراء شخصية للفقهاء، فلا كهنوت في الإسلام. وبالتوازي مع الستر المطلوب من الجنسين هناك ضوابط اجتماعية عامة بتقليص فرص الاختلاط، بعدم الخضوع في الكلام يعني الميوعة كما نسميها اليوم، وبغض البصر. يوسف عليه السلام افتتنت به امرأة العزيز وهي متزوجة وكادت تفقد عقلها مع أنها في منصب مهم، وفضيحتها أسوأ بكثير من فضيحة عوام الناس. ربما لا يكون السبب هو فقط وسامته بل أيضا شخصيته وأمانته، لكن لما أخرجته في زينته أمام صاحباتها قطعن أيديهن بالسكاكين من انبهارهن بجماله، وقالت لهن: هذا الذي لمتنني فيه. لذلك أمر الله النساء بقوله: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. وعندما حج النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع جاءت إليه فتاة تسأله عن مسألة فقهية، وكان بجانبه ابن عمه الشاب الفضل بن عباس رضي الله عنه، فجعل الفضل ينظر إليها وهي تنظر إليه، فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم بلحية الفضل وأدار وجهه إلى الجانب الآخر، ثم قال النبي: رأيت شابا وشابة فلم آمن عليهما الشيطان، يعني عليهما معا، فالفتنة واردة من الطرفين، مع أنهما كان في أجواء الحج الروحانية وبصحبة النبي صلى الله عليه وسلم نفسه، ومع أن الفتاة كانت محجبة أصلا لكن وجهها هو فقط المكشوف. إذا الشاب مطالب بغض البصر حتى عن المحجبة لما تكون جميلة ويغلب على ظنه أنها ستترك أثرا في قلبه. طيب وماذا عن الشاب الوسيم؟ من المؤسف حقا أنه يكاد يغيب عن معظم الناس أن الفتاة تعجب أيضا بجمال الرجل. صحيح أن ما يعجبها أولا هو شخصية الرجل وحضوره كما تؤكد استبيانات ودراسات كثيرة في كل الثقافات، لكن مظهر الرجل أيضا موجود في قائمة الأمور التي تلفت نظر الفتاة. فالشاب الوسيم القوي مفتول العضلات هو مصدر فتنة أيضا، والله لم يأمر الشاب كما أمر الفتاة بالحجاب، والسبب حسب فهمنا أن الرجل في الأصل يفتن بالمرأة بمجرد إعجابه بمظهرها قبل أن يلتفت إلى نفسها وروحها وشخصيتها، بينما يتأخر إعجاب المرأة بمظهر الرجل الوسيم إلى ما بعد ذلك. وأيضا
بل أن الرجل مطالب بالعمل والخروج اليومي والسعي في الرزق، ولذلك تساهل الشرع مع حجاب الأمة وهي الجارية المملوكة غير الجميلة والتي تسعى أيضا في الخدمة والعمل مثل الرجال. ستجدون على موقعنا السبيل مقالا مفصلا عن حجاب المرأة الحرة والأمة. وسأضرب مثالا للتقريب: لو رأت فتاة في الشارع عامل حفريات عاري الصدر حتى لو كان وسيما، غالبا لن تجد فيه ما يفتنها. أقول غالبا، ومع ذلك قلنا هي مأمورة بغض البصر. لكن نفس المشهد لو استبدلنا به فتاة تعمل بنفس العمل وبنفس المظهر، فحتى لو كانت متوسطة الجمال سيلتفت إليها ربما كل المرة من الرجال. قد لا يتحرشون ولا يتجاوزون حدود القانون والأدب، ولكن حتما سينظرون. طبعا إلا إذا كان هذا المشهد على شاطئ هاواي مثلا حيث التعري يكون هو الأصل، فهذا أمر آخر. هذه الفوارق في طبيعة الجنسين تقربنا من فهم حكمة عدم المساواة بينهما في حدود العورة بالعموم. لكن لما يتعلق الأمر بالفتنة وهذا أمر شخصي يخص كل فرد على حدة، فنعود إلى الإجراء الاحترازي وهو منع كل ما يسبب الفتنة لكل شخص منا. يعني لما تعلم الفتاة بعد أن تلبس الحجاب أن وجهها سيفتن الشباب لأنها خارقة الجمال ولأن البيئة المحيطة بها لا تلتزم بأدب غض البصر الذي قلنا إنه الإجراء الأول المطلوب، هنا وجب عليها أن تغطي وجهها. وبنفس الطريقة لما يعلم الشاب أن ما فوق السرة من جسمه سيفتن الفتيات لأنه شديد الوسامة ولأن البيئة المحيطة لا تلتزم أيضا بغض البصر، فعليه أن يغطي ما أمكن تغطيته ويفعل كل ما يمكن لمنع هذه الفتنة. فمثلا لا يحق للشاب أن يستعرض صوره الجميلة على مواقع التواصل. لا أقول أنه مطالب بعدم نشرها، لكن المبالغة باتخاذ الوضعيات واستعراض الابتسامات والغمازات وحركات العيون والجفون وتعديل الصور بالفلاتر ولبس التيشيرت الضيق حتى يظهر عضلاته ويدهن شعره بالكريمات، وربما حتى البعض صار يضع المكياج البسيط، هذه كلها من أبواب الفتن. ومن يفعلها وهو يعلم أنها ستفتح عليه باب المعجبات فهو آثم حتما. وتساهل المجتمع مع الشباب في هذه النقطة هو ظلم إضافي نطبقه على المرأة التي نطالبها وحدها بالحجاب وإلا تنشر صورها ولا تضحك بصوت عالي إلى آخره، بينما الشاب لا يحاسبه أحد. نجد مثلا الشاب الوسيم من عائلة محافظة متدينة لديه كامل الحرية في أن يتحول إلى نجم على مواقع التواصل ويستعرض كل يوم عضلاته ورحلاته ومغامراته وإلى آخره، وربما أمه وأبوه يفخران به بينما أخته لا يحق لها ذلك. وأنا لا أقول طبعا نفتح الباب لأخته لتفعل نفس الشيء، لكن ماذا عن مئات المعجبات اللاتي وقعن في غرام هذا الفتى ولا أحد يرى مشكلة في ذلك؟ القاعدة هي أن كل ما يفعله الشاب والفتى مما قد يسبب الفتنة للجنس الآخر هو خطأ وحرام. إذا نختم بالتأصيل الذي بدأنا به: غض البصر مطلوب من الجنسين، ومنع الفتنة وستر العورة مطلوب منهما أيضا بالتساوي، والمحاسبة عند الله ستكون لكل فرد منا على حدة وليس بناء على مقاييس مجتمعنا المجحفة. وعندما نأمر جنسا دون آخر بواجباته فهذا ظلم أولا ولن يحقق الفائدة المرجوة اجتماعيا ثانيا. فلو تحجبت كل نساء المجتمع ولم يلتزم الرجال بغض البصر وبالحياء وبمنع الفتنة من طرفهم فلن ننال في هذا المجتمع الفائدة المرجوة. نعم المرأة في هذه الحالة ستنال أجرها عند الله لأن الحساب فردي كما قلنا، لكن المصلحة العامة في الدنيا لم تتحقق بشكل كامل والتحرش سيستمر، وأيضا سيحاسب الرجال فرديا على تساهلهم. الإسلام نظام متكامل لا يمكنك أن تأخذ جزءا منه وتترك الآخر. القرآن حاجج اليهود الذين حرفوا جزءا من التوراة ولم يطبقوا بعض الأحكام التي فيه، فقال: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ ونحن الحمد لله لم نحرف القرآن والسنة، ولكن للأسف نكاد نسير على خطى بني إسرائيل في الانتقاء على هوانا من الوحي. سنتابع الحديث في فيديو آخر إن شاء الله وسيكون موجها للمرأة. وبما أننا في شهر التوبة وتصفيد الشياطين فهذه فرصة نادرة للتغيير وتصحيح المسار فرديا وجماعيا. تابعوا حلقاتنا ومقالاتنا التي سننشرها تباعا إن شاء الله، وانشروا هذه الحلقة لتعم الفائدة، ولا تنسوا الاشتراك بقناتنا وصفحاتنا على فيسبوك وتويتر وإنستغرام. رمضان مبارك عليكم وطاعتكم مقبولة بإذن الله. شكرا لاستماعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.